ورحمة الله وبركاته. كيفكم جماعة؟ شو تكونوا بخير. معكم بمقطع جديد اليوم يا جماعة، رح نلعب Free Fire. لا تنسوا ال like والاشتراك جماعة. هلا حنزل منطقة اسمها سنتوسا، راح احدد لكم اياها. هلا بس انزل برجع لكم. هلا يا جماعة نزلت بسنتوسا يا جماعة، يعني ان شاء الله لا تفكروا انه سنتوسا ما فيها عالم، فيها. شوف هلا سيارات مليانة وعالم نزلوا، انا نزلت. ما بدنا منه شي العالم، بس بدنا نقتله. طبعا انا ولا مرة ورجيتكم يمكن لعبة Free Fire، هلا بتشوفوا شلون مسميني أسطورة علي، يعني أكيد أسطورة، ما حدا بيعرف قيمتي. يا ريت لو ترجع لي قناتي القديمة يا جماعة، قناتي القديمة مثل ما انتم بتعرفوا كان عليها شي 20 مشترك أو هيك، ما بعرف، بس إنه كانت مشهورة. عم بعدين تهكر اليوتيوب عندي، راحت قناتي، صارت حالتي حالة يعني، وراحت قناتي كمان. ولا تنسوا يا جماعة تشتركوا بقناة أخي اسمها جاد Gaming. هلا هو سواها جديدة هلا أول. هلا أنا مجمع أسلحة وهيك. هلا ما طلع لي ولا واحد. هلا أنا هذا السلاح اللي معي، ولا كل قتلوا إلى. شوفوا هاي أول ذبيحة. واحد تاني، الله حي بالذبيحة، الله حي بالذبيحة التانية. شوفوا يا جماعة، انتبهوا انتبهوا، يمكن أعمل headshot، يمكن لا مو headshot. شفتوا شفتوا؟ أسطورة أسطورة. بسم الله. هيك يا جماعة، رح أروح أوصل على منطقة البيك وحرجع لكم. لقيت كل قدامي، بسم الله. قتلته. حرجع بيك بيك، رح أروح على بيك بيك وارجع. نسيت لكم هي الذبيحة الثالثة، فهمتوا علي؟ لقيت شخص، لقيت شخص. ما يمكن هرب. كلي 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 كلي. قتلته. هي الذبيحة الرابعة. جماعة غير. أوه بسم الله. لا موتني موتني يا جماعة. بكون خلص المقطع. سلام.